iPhone 14 10 ديال الدراهم، الثمن ديالها 120 درهم. هي كرتونة ديال ال iPhone 13 Pro خديتها ب5 ديال الدراهم. ها واحد ال PC زوين MacBook Air، الثمن ديالو 900 درهم، ولكن فيه مشكل وما كاينش chargeur وعلى الله. بالنسبة للحواسيب راه تيكونوا، ولكن خاصكم تقلبوا، ولكن تكون عندك دراية بالامر، يكون معاك شي واحد تيفهم في ال PC مزيان، الويفي خدام، ال afficheur ديالو ما مجرحه ما مهرسه ما والو، الصوت مزيان، هادشي بلا ما نهضروا عليه. بحال واحد السيد مؤخرا خدا PC على الله، خاصو ال chargeur ديالو، شرا ليه ال chargeur ديالو وباعوا ليه السيد على اساس انه خدام، فشرا ليه chargeur ودارو ما بغاش يعطيه كاع نهائي، PC ساكت. وقال لي من باب الصدفة دارو في ال coffre وكيتسرى الاسواق، الدري عزيز عليه يتسرى في الاسواق، تلاقى مع السيد اللي باع ليه PC في واحد السوق معين، قال لي ترجع لي فلوسي. هذه صدفة، الدري راه كيتسرى الاسواق باش تلاقى مع داك البائع اللي باع ليه ال PC. كاميرا زوينة خاصها غير ال chargeur ديالها ومازال ما مجرباش، الثمن ديالها 200 درهم، عطيتو 50 ما بغاش. وعزل ماشي كلشي هذاك اللي شي حاجة اخرى. هما هادو الثمن ديالهم قال لي 100 درهم. دير شوية ورجع، غيجي خوادري دير شوية ورجع. عقلت على هاد اللعيبات هادو كنا كنقول المهم ماشي هي ولا لا، شوف والله لا هي. ماشيني برزطو تكون مع أصوات إضافية لا حملكم والدين. صاحبي power bank تما power bank كاينه؟ لا والو، باغيين يلعبوا les jeux ديالهم. خديت هاد البريكادي الثمن ديالها 5 درهم. سير اخويا ما ما عندك بيمي، عندك البيمي عطيها لك، ما عندكش ما عطيكش. هو iPhone 14 300 درهم ما خدامش، خصها réparation. هاد ال iPhone 14 فيه مشكل في l'afficheur ديالو، كتبان بحال فيها شي حاجة بحال واحد الالوان ولكن ما مهرساش. هذا مزيان الناس اللي كيفهموا في عالم ال réparation، يعني ياخذوا ب 300 درهم يقدر يبيع القجر ديالو او اللي يقدر يقلب هذيك ال carte mère ديالو اللي ما كانتش فيها iCloud، راه مخيرة بزاف. هاي تبارك الله واحد الدامه، شوف الدامه ما شاء الله كيف دايرة، ديال النحاس، الثمن ديالها 250 درهم، خاصينا البياض ديالها. هو هاد ال iPhone 4 على الله الثمن 20 درهم. الله يسهلك يا حبيبي، الله يعزك اخويا. هاي الاصدقاء iMac الثمن ديالها 400 درهم. بحال اللي خدينا ديك الخطرة نيت كتشارجا بالليل تتشعل. هادي زوينة هادي، اللي عنده شي طفل صغير في الدار، الكاميرا كتحطها ليه في البيت كتبقى حاضر تشوف. هذا baffle ماشي بلوتوث وقيلا. أصدقاء شوفوا شنو لقيت، هاد الطابلو محسوب مع الطابلة هادي وهاد الكراسي هادو، شوف ما شاء الله كل كرسي والديكور ديالو كيف داير. هانتوما هذا على شكل الخرطوم ديال الفيل، هادي راه باينة اللبوءه ما شاء الله، واحد وراها الشجر، هذا الفيل. هذيك بحال الغزالة. ها هو الثمن ديالهم هادو كاملين، 4 الكراسة والطويبله هادي عود vrai، عود ديال بصح، وهادي ب 1900 درهم. قال لي نتصاوب معاك الا بغيتو. شوية شوية تاع شي كتشهى السردين والله. غدا ان شاء الله الحد ناكل شي شوية تكون معتبر. باقي شنو دابا؟ بدلت توضيت وصليت الله يتقبل. نمشيو للمحاريق نكمل لكم partout الا كانت شي حاجة مزيانه، ما كانش راه نخليو الفيديو هكذا. تبارك الله ما شاء الله. عقلتو هاد الفراشة كنا جينا ليها، هاد السروال عطيو ثمن يلاه. هذا délavé، وعارف اغلبية ما كيبغيش يلبس بحال هادشي، هذا هادشي démodé، ولكن قولوا لي الثمن ديال هاد الفراشة اللي في هاد السراول هكا stylé. الاغلبية تقدر تجيب سروال واعر من هنا، وتا التيشيرتات نفس الثمن. تخيلوا معايا شحال، 10 ديال الدراهم، 10 الدراهم. والله حتى المحاريق زوينة بزاف من الناحية ديال الثمن، انا كنفضلها احسن من سوق السبت بزاف. كتلقى فيها الثمن مخير، وإلا جيتي وسط السيمانة راه ما نعاودش ليكم 5 دراهم تترعرع. والله حتى كاين بياز. ما نشوف الا لقيت شي حاجة ناخذها انا راه غنصورها لكم. هاد السروال هذا زوين بزاف بالنسبة اللي كيلبسوا oversize ولا داك ال style ديال ال old money. هذا كيحتاج serrage من التحت، يعني تاخذ ب 10 دراهم وغادي تصيري ب 10 دراهم من التحت شوية شوية ماشي بزاف. خطير تبارك الله ما شاء الله. ها هو 10 دراهم والله الا هذا تشدو تلبسو من هنايا. شوف الاصدقاء، شوف دابا هاد السروال شكون اللي غيلبسو؟ وخارج المشكلة خارج هكا délavé تا من هنا. ها هو بولو قديم 10 ديال الدراهم. هاد السروال هذا بزاف والله الا بزاف. هادي واش دراري ولا بنات؟ بياسه زوينة ولا Skechers كاينه. شوف واو ما شاء الله. الفراشة راه تجبد فيها شي حاجة ديالك. هادي Timberland. هاد الصبر ديالو تبارك الله غالبا ديال السيدات، جديد جديد. هادي تبارك الله ما شاء الله الفراشة كاملة ديال sport. هادي sport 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 20 درهم زوينة. فيها تيشيرتات شورتات كلشي ديال الجرا ديال البيكالات، يعني مخلطه فيها دراري وبنات. قلب على بياسه ديالك ديال البيكالات زوينة، الثمن ديالها 15 درهم. جيت هاد الشورت هذا ديال البارسا واش d'origine ما عرفتش الصراحة. نباجي. بسم الله. اول حاجة بحصيله هي هاد ال LED ديال ال vélo اللي كنا خدينا في الفيديو اللي فات، شركة ديال دوتس collaboration مع فودافون. فودافون اللي دايرة GPS في هاد البوله هادي ديال دوتس. زعما هادي ما خدماتش، ما صدقاتش، ما خداماش. يعني شركة فودافون ما كايناش في المغرب، ما يخدمش لينا ال GPS، يعني في l'application ما كتكونفيرميش لينا. يعني هادي mauvaise affaire، كتعلى البوله وكتمرض، يعني ما خداماش، يعني ضعنا فلوسنا ماشي مشكل. الا لقيتي ال GPS مكتوبة فيه فودافون بعد منه ما يخدمش لك. خديت هاد الكرتونه ب 5 دراهم ديال ايفون 13 Pro، خديتها ديكور. خدينا هاد العلبة، هذا adapteur ديال الكاميرا الصراحة زوين بزاف واحترافي. لقيت الثمن ديالو كيدير علينا 400 درهم. ها هو هذا adapteur ديال الكاميرات، يعني تيقرا لك l'objectif مع ال boîtier. كاميرات معينة بحال لايكا، لقيتها طالع في لايكا، غتكون حط لكم التصويره تشوفوها. وخديت هذا ال poste ديال الايبود. هذا ال poste هذا هو زوين الصراحة. هادو تيقرا لك كاع les iPod القدامين، iPod Touch، Nano، وكاينين شي 3 générations. ها هو خديته ب 25 30 درهم، لا 30. ها غنجربو قدامكم ان شاء الله ونشوفوا واش يخدم ولا لا. بقات لينا اخر حاجة الحصيلة هي هاد الضامه. هادي الضامه ما كنت صورت لكم الفيديو اللي فات ديال الكاموني. ها هي شو ضامه قداش ال briquet. هادي ديكور وغنخدمها ان شاء الله. هادي غاز ماشي liquide كيف كتلاحظوا، زوينة بزاف والايطا زوينة، وحتى الثمن très bon prix 5 ديال الدراهم مخيرة والله عجبتني هادي. شوفوا الاصدقاء. من بعد ما كتفتحها كتلقاها 3 ديال les postes، هذا كيزيد وكينقص الغاز، هذا الثاني بلاصة العمارة، ولقيت هاد الحجرة هادي. هاي هاد البلاصة هادي اغرب واصغر حجره كاينه في العالم. شوفوا قداش. مكتوبة فيها 12 فولت MN 21 Duracell. اصدقاء، واش هادي rechargeable؟ اللي عندهم شي معلومة يفيدنا، واش كاينه في المغرب الا تقولبنا سالات ولا شي حاجه. وهذه هي الحصيلة تبارك الله ديال المحاريك. شوفوا هذا bonnet ديال ال piscine 15 درهم، هذه ديال الجرة اولا ديال البيكالا ال cycling، هذه رافة لقيت الثمن ديالها كتفوت 400 درهم، فيها جيوب اللور، فيها هذيك بلاصة التليفون، مخيرة ماركة professionnelle. وهذا سروال زويون وما خصكش تزقلو، ديما الا لقيتي شي طابله سروال ب 20 درهم 30 درهم والله تثقوا بيا غتحتاج داك السروال ديال 15 درهم و20 درهم. هو هذا مازال جديد، هذا راه تلبسوها صاحبي جديد جديد، فيه هاد ديلافينات تقطيعه هنا وفيها ديك اللعيبة ديالها خاصها غير ترجع لبلاصتها. هاي شو. وهنايا كنكون وصلنا للنهاية ديال la vidéo. خليو لي الاراء ديالكم في التعاليق، قولوا لي شنو اللي عجباتكم، شنو هي الحاجة اللي ما عجباتكمش. خليو معكم follow la page، like la vidéo، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.